ماشي يا فوزية ماشي، إذا ما بلاقي لك شي قصة مبكلة طق لك البرغ اللي هو ما بيكون اسمي فتحية. لك يا على عيونك شو بدي أقضي العمر أنا كله هيك؟ شو درتي؟ ما بدك تبلشي بالطبخة روحي؟ الطبخة بكير عليها، عيارة الساعة وبتخلص. ايه ماشي درتي. لتكوني زعلتي أو تضايقتي يا بعدي. لا حبيبتي، ليش مبين على عيوني شي؟ ورجيني لشو؟ يو الواه الواه، طبعا مبين، لانه بيقولوا انه العنزة الحزنانة ان طلعت ولا نزلت اخرتها بتتجوز تيس. شو قلتي يا بعدي؟ لا ولا شي. يعني قصدك ابو عبدو تيس؟